السلام عليكم ورحمة الله. معاكم هشام أحمد وهنبتدي درسي إن شاء الله من سلسلة دروس تعليم سوليدوركس. درس النهاردة عايزين نتعلم فيه إزاي نعمل الإليبس على السوليدورك. هنفتح البرنامج وهقول له نيو بارت أوكي، وهبدأ في الفرونت بلان. هاجي أدوس على الفرونت بلان وأقول له سكتش، هيجيب لي نورمال تو بلان، وهاجي هنا هلاقي من فوق قائمة الإليبس تول. هدوس على أمر إليبس. الإليبس زي ما احنا عارفين إن هو بيتعمل بالA والB أو البعد الأفقي والبعد الرأسي. فأول حاجة هنا هرسم في الأوريجين ستارتنج بوينت بتاعتي، وبعد كده هطلع رأسي من فوق هحط اللي هو البعد اللي هو الA، وبعد كده البعد الB الأفقي. بعد كده هبدأ أقول له سمارت دايمنشن، وهحط من بوينت الأوريجين لأقصى بوينت اليمين أو الشمال، مثلا دي كده 100 مللي، ومن البوينت اللي فوق مثلا لهنا دي كده تكون مثلا 50 مللي. طيب هنلاحظ دلوقتي ان الإليبس بالنسبه لي مش fully defined، او بمعنى اصح ان هو يكون ازرق مش اسود. طب ده ليه؟ علشان هنا لو مسكت البوينت دي وحركتها هلاقي ان هو عايز يتعرف كزاويه او يكون افقي ولا لا. طيب في الحاله دي ممكن نعمل الموضوع ده اني ادوس على البوينت دي وكنترول ونقطه الاوريجين واقول له خليهم لي horizontal line. تمام كده خلاص بقى الإليبس بتاعي fully defined، اتعرف بالA والB بتاعه. ده كده الإليبس كامل. طيب من بعد الإليبس هنا في السهم بتاعه في partial ellipse. البارشال إليبس هنا نفس الكلام بتاع الإليبس بالظبط، بس برسم إليبس جزء منه بمعنى أصح. يعني أنا هنا الستارت الA والB، وأبدأ بعد كده أرسم الجزء اللي أنا عايزه. يعني مثلا أنا عايز لحد هنا بس كده، يبقى انا اخدت ايه؟ اخدت بارشال إليبس من هنا لحد هنا. ممكن اكمله كده اهو، يبقى انا كده رسمت البارشال إليبس بتاعي. طيب في حاجه كمان في الامر بتاع الإليبس اللي هو البارابولا. البارابولا هنا ببدا من الستارتنج بوينت هنا، ببدا بالنقطه الثانيه، وبعد كده ببدا ارسم البارابولا بتاعي. طيب الكونيك الستارت والثانيه، وبعد كده الأقصى بعد للكونيك بتاعي، وبعد كده أقل بعد ليه. بدأ كده خطوات رسم الكونيك: 1 2 3 4. يبقى دول كده الأربع حاجات بتوع الإليبس، سواء كان إليبس، بارشال إليبس، بارابولا، كونيك. ده كده الأوامر بتاعت ال 2D بتاعت الإليبس معانا. ده كده كان الدرس بتاع النهارده. لو حد عنده أي سؤال أي استفسار يقدر يبعتنا على صفحتنا على الفيسبوك Solidworks Arabic، وارقام التليفونات والايميل موجودين اسفل الشاشه. اشوفكم الدرس الجاي ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.